السلام عليكم خاوتي، والله غير هضره عيانه. بلادنا راهم يهضروا كاع عليها في le monde. قالك تا كتمحوا صحة الرئيس وكذا. صح، le président تاعنا عنده بزاف ما بانش. الاعلام تاعنا راه ساكت، mais منا ومنا يهضروا كيما صحيفة Le Monde الفرنسية كتبت: غياب الرئيس تبون يغرق الجزائر في سبات. Le Figaro ثاني كتبت: الجزائر محرك بلا رئيس. وثاني Deutsche Welle تاع les Allemands كتبت: في الجزائر تكتم وغموض حول صحة الرئيس تبون. يعني وقال لك يا ودي، قال لك ثاني هدر هضره، قال لك المانيا تستعد لاعلان وفاة الرئيس عبد المجيد تبون. دوكا الحالة ماهيش تعجب، ماشي ماهيش تعجب. على كل حال هي مات، اذا مات ربي يرحمه كيما اللي فاتوا. تسمى اذا مات ما راحش تبدل le mode de vie تاع l'Algérien، ولا حيجي واحد كيما هو يحكمها وصارت على النبي. mais الغموض انا نشوفو كيف راهم ساكتين وكذا. Normalement هي le maire، هي le maire تاع البلديه، كي يغيب لازم يديروا عليه annonce وكذا. حنا le président غايب والحالة راهي ساكته، parce que normalement غدوه كاين اجتماع تاع مجلس الوزراء يترأسوا عبد المجيد تبون. الساعة هذه ما بان والو. على كل حال اذا كان مريض ربي يشفيه، اذا توفى ربي يرحمه، parce que المعيشة تبقى هي هي وصلاة على النبي. حبينا باك نعرفوا واش كاين واش ما كاش.